احنا. هواي تفترون انتم هنا، هواي تفترون. ايش تسوي له والله العظيم؟ والله ضوجتونا، يعني قاعدين احنا هنا وكل ساعة واحد جانا، ترى ما والله يصير. العيشة صعبه. عم، الله يخليك، اشتري منه مي. روح اخوي روح، الله ينطيك. يعني قاعدين احنا هنا ما يصير والله، كل ساعة واحد جاي. مشكلتك حبيبي، روح. اخر بطلين، الله يخليك. واحد عمي. قد له. عمو، اخر بطلين، الله يخليك. روح حبيبي روح. اخر بطلين. روح اخوي. الله يوفقك، خلينا قاعدين ومرتاحين بهاي القعده. يعني 500 دينار فقط، 500، ما راح تاثر عليك شيء. عمي، اقول لك شغله، مو عطشانين، والله مو عطشان. عمي، انت برقبتي، بس اريد اروح، لو ما متوازي والله ما اجي اتوسل بيكم. يا بدر، يا بدر.